هنا بنشوف السؤال ده. The following pregnant women are considered potentially diabetic except وحاطط past history of macrosmia. طبعا لو ايه عن في الماكروزميا اللي هي البيبي الحجم الكبير ده يمشي مع ان الام diabetic. past history of eclampsia مش شرط، يعني ما اقدرش اقول ان دي الام diabetic عشان حصل ايه eclampsia قبل كده. past history of congenital malformations is typical لان الديابيتس معاه congenital malformations زي الفي اس دي ASD sacral agenesis. past history of unexplained stillbirths yes ممكن تمشي جدا الام تكون diabetic ويجي لها repeated stillbirths ونكتشفها. positive family history of overt diabetes mellitus طبعا دي typical ال positive family history of overt diabetes دي طبعا ايه بتقول لي ان الام ايه potentially diabetic لو في family history قوي. هو الحقيقه هذا السؤال هو مختار ان past history of macrosmia هو اكسبت. طبعا يعني معذره دي انا ما اقدرش اقول الاجابه دي لان الماكروزميا واحده من الحاجات اللي على طول بنقول الام ايه بري دايابيتك، ولكن الاكلامسيا باستيزو اكلامسيا ما نقدرش نقول الام انها ايه بري دايابيتك او كده. فالماكروزميا ممكن بري دايابيتك، كونجينيتال مالفورميشنز في الطفل، unexplained stillbirths، فاميلي هيستوري قوي، كل دول بوتنشال ايه دايابيتكس. لكن الاكلامسيا لا ما اقدرش اقول مجرد حاله اكلامسيا انها بوتنشال دايابيتك. فبعدين احنا لازم نقول الايه الكوريكت هنا، يعني ما فيهاش مجال الهزار لانها معروفه طبعا. الماكروزميا of the baby suggests a diabetic mother. It's well known fact. وانا جايب صوره هنا ايه للبيج بيبي، حتى الواد الصغير ده عمال باصص له بانبهار قوي، يعني الظاهر خايف منه او قلقان من حجمه او كده. فطبعا ايه كل دول يمشوا مع البوتنشال دايابيتكس، ماكروزميا، كونجينيتال مالفورميشنز، باست هيستوري يعني باست هيستوري اوف unexplained stillbirths، بوزيتيف فاميلي هيستوري قوي، كل ده تمشي مع بوتنشال دايابيتك ماذر. عندي حالة بعد كده لطيفة. 30-year-old woman جرافيدا 2 بارا 1 في الأسبوع ال40 يعني على شفا is admitted to the hospital in active labor. خلاص ده دخلت كمان في الactive labor. Pregnancy has been complicated by iron deficiency anemia which was treated with iron supplements. كويس إنها اكتشفت واتعالجت. Her first pregnancy and vaginal delivery were uncomplicated. There is no personal family or family history of serious illness. كله تمام. Her pulse 90 per minute, respiratory rate 15, البلاد بريشر 130/80. The abdomen is non-tender and contractions are felt. جميل. ايه المشكلة بقى؟ حطينا عليه هنا كسؤال. Ultrasonography shows that the fetal long axis is at right angle compared to the long axis of the maternal uterus. يعني الفيتال لونج اكسس بتاعه at right angle بتاع الماتيرنال يوترس. الماتيرنال يوترس كده، التاني كده بالرايت انجل معاه، يعني بالعرض. الواد ايه بالعرض. fetal heart rate is 140 per minute. ده بدأ ايه بداية distress is reactive with no decelerations. Which of the following is the most appropriate next step in the management of this patient؟ هذه typical حالة، يعني البيبي لاي بتاعه horizontal، فما فيش داعي ناخد ريسك على الام. وفي الحاله دي سيزيريان سيكشن على طول هي الحل، مش هنضيع وقت كتير. هي في الاسبوع ال40 مفيش قلق ان الجنين ينزل دلوقتي، ما هياش مثلا تو ايرلي او كده، وكل حاجه نورمال نتحرك على طول في، وحتى الايرون ديفيشنسي متظبطه، فنتحرك على سيزيريان سيكشن على طول، لان ده هوريزونتال لاي اهو زي الصوره دي. ادي اهو اللونجيتيودينال اكسس بتاعه، قلنا عمودي على بتاع الايه اليوترس، فده معناه هوريزونتال لاي بالمنظر ده، وترانسفيرس لاي وشولدر برزنتيشن. ده دينجرس جدا في الولاده، وامن ان احنا نعمل على طول سيزيريان سيكشن وما نضيعش وقت كتير في الحاله. مش يعني why do we have to leave it to be complicated؟ لو حاجه زي السيزيريان ممكن تضمن لنا ان هو حاجه زي اللاي الصعب ده
نقدر نعمل الدليفري ايه او الليبر على طول. 30-year-old type 1 diabetic man is brought to the خدوا بالكم السؤال ده معايا. واحد عنده type 1 diabetes جايب للemergency department by his boyfriend، صديق له جابه في الامرجنسي، عنده 30 سنة بس المسكين. But the boyfriend says that the patient has been acting confused and drowsy after recently coming down with the flu. يعني جاله infection وبعدها بدأ يبقى drowsy و confused. A simple blood test reveals marked hyperglycemia في السماء. يعني جاله infection و precipitating some form of diabetic coma. ايه اللي بيجي مع الانفكشنز؟ typically diabetic ketoacidosis. Urine analysis shows the presence of ketone bodies. لسه بنقول diabetic ketoacidosis واضحة، hyperglycemia، ketone bodies. What is the next step in management؟ شوفوا هو حاطط كذا اوبشن اللي هو intravenous insulin. العيان ده لازم هياخد intravenous ميني دوز انسولين ويتظبط. حاطط subcutaneous طبعا subcutaneous دلوقتي ده في كوما. بكال جلوكوز جيل، يعني هنعمل بيه دلوقتي؟ ده بوتاسيوم سبلمنت، مش وقته برضه دلوقتي لما نبدا ندي انسولين. البوتاسيوم حاليا ممكن يبقى عالي من الاسيدوزس، فالبوتاسيوم ممكن يزود الهايبركاليميا. احنا لما بندي انسولين يبدا البوتاسيوم يدخل الخلايا ويقل في البلد، ساعتها نبدا ندي بوتاسيوم في الحاله دي. وممكن ندي بالذات بوتاسيوم فوسفات، في ناس بتفضله عشان بيبقى الاي تي بي ديبليتد في الماسلز، فلما يدوا بوتاسيوم فوسفات الفوسفات يريبلينش الاي تي بي بتاع الانرجي جوه الماسلز كمان، عشان العيانين دول بعد الكوما بيخرجوا بساعات بسيفير ويكنس من هايبوفوسفاتيميا. ولكن ما علينا، هو حاطط برضه اختيار انترافينوس فلويدز. هو خيارين كلاهما صح، الانسولين والانترافينوس فلويدز. بصراحه نبدا بمين؟ هو بيني وبينكم كده العيان ده اللي مضيعه دلوقتي الديهايدريشن السيفير، واللي موصله ممكن يدخل في اكيوت رينال فيلير، وهو دي مصيبه الدايابيتيك كوما في الديهايدريشن العنيف بتاعها. فاول حاجه الحقيقه كستيب 1 الحقيقه ناخد بالنا من الفلويدز تبقى ريسسيتيتد، العيان يبقى ريسسيتيتد بانترافينوس فلويدز، وراها على طول الانسولين. كوني ظبطت الهايبرجلايسيميا دلوقتي وهو دي هيدريتد هيموت من دايدريشن، مش هتعمل لي كتير يعني. فهو طالما في دي هيدريشن جامد مع هذه الحالات، اول حاجه افكر فيها على الانترافينوس سلاين، اظبط الدي هيدريشن ده، وراها على طول الانسولين يتاخد بعدها. اللي هنا بنعمل يعني صوره كده بس للتذكره. في حاله دايابيتيك كيتو اسيدوزس انيشيت فلويد ثيرابي في الاول. الانيشيشن يعني البدايه بتبقى فلويد ثيرابي زي كده تو اكسباند الفوليوم، ريستور الرينال بيرفيوجن، هيبدا بقى الفانكشنز تشتغل بتاع البني ادم. فور ا تيبيكال توتال بودي ووتر ديفيسيت احسبها له 8 ل 10 لتر، غالبا بيبقى الديفيسيت في المتوسط في الدي كي في الادلتس. لكن الكونسبت حته انيشيت فلويد ثيرابي الاول دي اهم حاجه، انقذ الديهايدريشن، ظبط الرينال بلاد فلو، رجعها تشتغل طبيعي، وبعد كده ظبط لي السكر بقى براحتك، مفيش اي مشاكل. ونشوف السؤال القادم باذن الله.